السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي يكون فيديو مختلف على باقي الفيديوهات اللي كنا كندوزوهم في التصحيح ديال لي زيكزامان. دونك كيف ما كتشوفوا من العنوان كنهضروا على الاطار المرجعي لمادة الرياضيات، تخصص شعبة العلوم الاقتصاد والتدبير، يعني مسلك العلوم الاقتصادية ومسلك علوم تدبير المحاسبات. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا غير نشرحوا فين غادي يكون ليكزامان ان شاء الله ديال هذا العام 2021. دونك كيف ما عودنا في القناة ان كنديروا ديما الاطار المرجعي باش الطلبه التلاميذ يكونوا عارفين فين غادي يدوزوا. دونك كيف ما كتشوفوا في الشاشه انفاس معكم غتلقى يعني هاد الطلب هذا الاطار هذا كيتمحور حول ثلاث اساسيات. دونك ثلاثه ديال المحاور. دونك في المحور الاولي كيهضروا لك على لي دومين فين غادي دوز. دونك يعني زعما بالضبط الدرس ديالك فين غادي ليكزامان ديالك فين غادي يكون. دونك كيف كنشوفوا اول حاجه غتكون لي سويت نيميريك. دونك كاين لا فونكسيون جيومتريك، لا فونكسيون اريثميتيك وحتى لا فونكسيون ريفيرونسيال اريثميتيكو جيومتريك، يعني لي سويت نورمال كيف كتشوفوهم وكيكتبوهم في جميع الامتحانات. دونك سميتو ثاني درس هو لا كونتينيتي، يعني ممكن انهم يحطوا لك انك تيتيدي ليتيد دو كونتينيتي في واحد العدد، في واحد المجال، في واحد على اليمين على اليسار. دونك ايتيد دو كونتينيتي وغالبا في نقطه. دونك كاين لا ديريفابيليتي. لا ديريفابيليتي هي ايتيد ديال ديريفابيليتي نيت تاعنا تبين واش انها ديريفابل ا droite ديريفابل ا gauche ولا مثلا ديريفابل اون ان بوين. دونك غادي ندوزو للدرس الثاني هو ان يكون ليتيد دو لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو توت لي فونكسيون نيميريك دو بروغرام، يعني الرسم الشكل. فاش كنساليو يمكننا نديرو دراسات ورسم الشكل، يعني اون فونكسيون يمكننا نديرو لها يطالبونا بالرسم ديالها. دونك شكون هو غالبا غادي يكون مثلا واحد ليكزارسيس مثلا على شكل بروبليم، مثلا يقدر يكون على شكل بروبليم وغادي يجمع هاد المعلومات كلهم منهم لا فونكسيون لوغاريتميتيك او لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك وبالتالي اذا كان الكالكول لوغاريتميك غادي تلقى الريزوليسيون ديكواسيون، يعني حل المعادلات لي زيكواسيون المتراجحات، وبالتالي حتى لي سيستيم ديكواسيون. دونك يكون عندك l'étude des fonctions dont les expressions contiennent la fonction logarithmique، يعني في هادشي كله اللي قلنا غادي تدخل لا فونكسيون لوغاريتميتيك. كيف ممكن كيقولوا هنايا بان لا فونكسيون اكسبونونسيال حتى هي الكالكول سور لي اكسبونونسيال ريزوليسيون ديكواسيون لي ليكواسيون سيستيم كيما كاين في اللوغاريتم. يعني هنا ما حددوش واش غادي يكون لي زيكسبونونسيال داخلين في التمرين الاختياري او لا. دونك لي فونكسيون بريميتيف تا هو غيكون درس يعني de tous les fonctions de programme, y compris celles contenant des expressions logarithmiques ou l'exponentielle, logarithme ou l'exponentielle. Donc les primitives تاعنا ما بقاوش متعلقين غير في ليكزارسيس شوا، الله اعلم. دونك هادو هما الدروس اللي كاينين. دونك ولكن مجمل ما كيبان هو ان يقدر يكون بحال العام اللي داز، يعني تمرين بروبليم لي سويت زائد واحد التمرين اوشو بوتيتر. دونك المحور الثاني هو كيقول لك شكون هما لي كاباسيتي اللي خص يكونوا عند التلميذ. دونك utiliser لي سويت جيومتريك، يعني كيف شفتيها نتوما غتلقاو في الاول ان بلس ان على شكل ان زائد بي، يعني كيف كيعطيو لي سويت العاديين وغيدخلوا لك حتى ان بلس ان والكتابه ديالها على هذا الشكل هذا، يعني فاش كتكون غير على شكل عدد وفين كتكون على شكل كسر. دونك لا ليتيود ديالها عادي كيف كنا كنخدمو التمارين.
Donc, utiliser les suites de référence et les critères de convergence pour déterminer les limites des suites numériques. يعني التمرين كيف كنتو كتشوفوه فيه لابارتي واحد وعاود كتدخل الفان كيف كتدخل لاغيتميتيك يعني سميتو لا فونكسيون لي سويت اريتميتيك لي سويت جيومتريك. دونك هذاك هو الخدمه اللي كاينه. دونك هذا هو التمرين الاولي بروميير سو دومين سويت نيميريك. دونك لا دوزيام سميتو دوزيام سو دومين يعني غتلقى لا كونتينيتي لا ديريفابيليتي اي ليتود دو فونكسيون. يعني بحال اللي كنشوفو في البروبليم كتلقى بارتي 1 و بارتي 2 يقدر يعطيك تمرين نيشان فيه لا بارتي 1 ما كاينش على شكل بروبليم ويدخل فيه لا كونتينيتي يدخل فيه لا ديريفابيليتي اي ليتود دو فونكسيون. يعني كيفاش تخرج لي برونش انفيني المسائل كيفاش لي بوين دانترسيكسيون لي بوين ديال لانفليكسيون. دونك التمرين يقدر يكون اما ديريكت عنده ميثودولوجي ديريكت واما ميثودولوجي سو فورم دو بروبليم. دونك من هذا غادي نعرفو بان ديتيرميني كتكون عند ليماج دان سيغمون و دان انترفال. يعني خص يكون عند التلميذ القدرة على انه يحدد صورة مثلا واحد المجال عن طريق واحد لا فونكسيون. دونك par une fonction continue هو واحد سميتو واحد الدالة متصلة و par une fonction continue strictement monotone. دونك هذا تقريبا بحال اللي كتشوفو لا فونكسيون ديال لي فالور انترميديير. يعني كيف نقولو حنايا فاش كتكون f de x égale 0 مثلا و كتكون ستريكتومون مونوتون ولا فاش كيطلب لك لا ريسيبروسيتي. مثلا قال لك بين ان ريسيبروك يعني كتحتاج ضروري من الشروط ديالها انك تحدد المجال التعريف ديال لا فونكسيون ريسيبروك وبالتالي كتحتاج للصوره ديال المجال اي مثلا في الالين الصوره ديال المجال صفر بلس لانفيني ولا شي مجال فوسطو ان كلي فوسطو كيحددوه لكم. دونك étudier la dérivabilité d'une fonction en un point et sur un intervalle. دونك جو بونس ان من هاد لي كاباسيتي اتوندو لي طالبين يعني كيركزو بزاف على لا ديريفابيليتي كيركزو بزاف على لا كونتينيتي. دونك ربما هاد السؤال هذا غادي يكون داخل 90%. دونك déterminer les dérivés des fonctions numériques يعني خص تكون عند الطالب قدرة على انه يكون كيعرف لا ديريفي. لا ديريفي يعني f prime de x إذا كانت سواء بالنسبة للإلين سواء بالنسبة للإكسبونونسيال. دونك سواء بالنسبة لأي فونكسيون يعني هما قالك لي فونكسيون نيميريك العدد يعني من غير أصلا الإلين من غير الإكسبونونسيال. دونك ديتيرميني لا مونوتوني ديال فونكسيون يعني تكون عندك القدرة على أنك تخرج الرتابة ديال واحد الدالة إما تزايدية أو تناقصية أو كلتاهما معا. وبالتالي بحال اللي كنقولوا لو طابلو دو فارياسيون ها هو يجي موراه يعني شوف السؤال كي غادي يمشي. دونك ديتيرميني لا مونوتوني ا بارتير دو سون طابلو دو فارياسيون يعني المونوتوني اما تخدمها عاديه واما تجبدها من طابلو دو فارياسيون. ديتيرميني لو سين ديال فونكسيون ا بارتير دو سون طابلو دو فارياسيون و دو سا كورب ريبريزونطاتيف. يعني انه يمكن يعطيك بحال اللي داروا في ليكزامان اللي قبل انهم عطاوك واحد لا فونكسيون وعطاوك لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها ومن تما قال لك خرج لي لو سين ديال اف كبيره اللي عقلتو الا كنتو خدمتي في التمرين ليكزامان. دونك ديال لو سين ديال لا بريميتيف انطلاقا من لا فونكسيون ديريفي. دونك وتكون عندك القدره على ان من الطابلو تعرف لو سين ديال الفونكسيون. يعني فاش كنكونوا كنهضروا على لي فالور ابسولو مثلا عندها فالور ماكسيمال دونك راك صغر منها عندها فالور مينيمال اكبر. دونك هذا يمكننا حتى لو سين ديال اف يعني هنا ممكن يكون داخل التمرين ديالاش ديال لي بروبليم لي في بارتي 1 بارتي 2. دونك ديتيرميني لا مونوتوني ديال فونكسيون ا بارتير دو سا ريبريزونطاسيون غرافيك. يعني عاود تعرف من طرق مثلا اف عندها واحد يعطيوك الرسم ويقول لك اعطيني لا مونوتوني ديالها انت خصك كتعرف مثلا فين كتكون سي دو اف فين كيكون فوق المجال فوق لاكس دي زابسيس يعني محور الاراتي الافاصيل كيكون موجب
داك الانترفال اللي كيكون تما كيكون موجب. وإلا دخلنا في شي حاجة كيكون سي دو اف تحت محور افاصيل اللي هو او اكس، دونك بطبيعة الحال غتكون سالبة. غادي يجيك السؤال مثلا ديال ريزودغ غرافيكمون، عاوتاني هنا شوف كيف مركزين بزاف على لو غراف. دونك فاش كتكون اف دو اكس يعني غرافيكمون ليكواسيون خاصك تخرج ليكواسيون اف دو اكس كتساوي جي دو اكس، التساوي ديالهم انطلاقا من ان غراف فوقاش كيكونوا مساويين، ولا يعطيك لي زينيكواسيون ولا فوقاش كتكون اف دو اكس مثلا صغر من جي دو اكس ولا كبر من جي دو اكس، دونك انطلاقا من الغراف. دونك راه كاين دي زيكزامان الى رحتيو للقناة، راه كاينين دي زيكزامان ان شاء الله فيها اللي كيبينو حتى لي سميتو لي سوليسيون ابارتيغ ديال الغراف. دونك كاين résoudre les problèmes concernant les valeurs minimales et les valeurs maximales. دونك لاحظ من هنايا تمرين البروبليم، يعني اما ماكسيمال اما مينيمال. يقدر ما يعطيكش البروبليم ويخلي الا كان داروا شي تمرين على لو شوا يخلي لك مثلا تقدر على ليكسبونونسيال ديريكتومون تخدم منو لي فالور مينيمال اي فالور ماكسيمال انطلاقا الطابلو ديال الفارياسيون ديالو. Donc, utiliser la dérivée première et la dérivée seconde dans l'étude d'une fonction numérique. يعني يكون أكيد أن كاينة f prime وكيف كاينة f seconde. دونك إلا هضرنا على f seconde دونك كنهضرو على لي بوان دانفليكسيون بالضبط. دونك تقريبا بحال الميتولوجي ديال أي تمرين خدمناهم قبل، رجعوا غير القناة تلقاو تمارين بزاف فيهم f seconde. Donc, déterminer les fonctions primitives et les fonctions usuelles. Des fonctions usuelles. Donc, مثلا عندك f ويقول لك مثلا أعطيني البريميتيف ديالها. دونك هذا داخل في الدرس البريميتيف، ودونك راه كاين فيديوهات في القناة مشروح فيهم. Donc, utiliser les formules de dérivation pour déterminer les fonctions primitives. يعني d'une fonction sur un intervalle. Donc, هذا عنده علاقة بلا ديريفاسيون بالبريميتيف، الدرس البريميتيف مباشرة. Donc, maîtriser le calcul algébrique sur les fonctions newtoniennes, logarithme et sur la fonction exponentielle. يعني من هذا الشيء كيبان بأن يقدر يكون حتى تمرين اللي غادي يكون عليه داخل مثلا ب15 نقطة أو الله أعلم. أغلب الظن كاين تمرين كاين 5 على لي سويت نقط، 15 نقطة على لي فونكسيون، يقدر ما يكونش كاع ليكزيرسيس او شو. دونك ميتريزي ابليكي لي ليميت لوغاريتميتيك فوندامونتال. دونك خاص تكون كتعرف لي ليميت خصوصا في الدرس ديال يعني في الدرس ديال اللوغاريتم، يعني فاش اللي معرف صفر بلس يعني تكون كتعرف تحسب ليميت ديال اف دو اكس عند صفر بلس، تكون يعني هما هنا كيبينوك بان تميتريزي لي ليميت في الالين زائد كنشوفوا هنايا ان الليميت ديال الفوندامون ديال فونكسيون اكسبونونسيال، يعني حتى الليميت ديال الاكسبونونسيال داخل، يعني سيرمون اما اكزرسيس ديال الالين واما اكزرسيس ديكسبونونسيال. دونك اذا ما كانش الاكسبونونسيال بارمي لي زيكزرسيس دو شوا دونك غادي يقدر يكون اما الالين في التمرين لي اوبليغاتوار، اما الالين اما الاكسبونونسيال. Donc, étudier et représenter graphiquement les fonctions rationnelles توال les fonctions rationnelles يعني اللي كيكون عندها مقام وعندها بسط. Donc, et des fonctions irrationnelles et des fonctions dont l'expression داخل فيها اللوغاريتمي وداخل فيها حتى l'exponentielle. Donc, الدالة ممكن تحط على أي شكل، يعني يقدر يكون الالين، يقدر يكون الاكسبونونسيال، كيف يمكن يكون غير فونكسيون عادية نيميريك. دونك ندوزو للمحور الثالث وهو اللي كيعطينا مثلا كيفاش ممكن يكون الميثودولوجي ديال الخدمة. دونك لاحظ بأن السؤال التمرين الاول ديال لي سويت عليه 5 لي بوين، يعني ما يفوتش 5 لي بوين.
دونك ولي سويت كنعرفوهم كلنا كيف كتمشي، واحد لا ستركتور من يو ان حتى ل في ان حتى ليميت، وتقدر تدخل حتى سميتو لا سوم ديالو، اما ديال الفونكسيون اريثميتيك ولا جيومتريك. دونك نلاحظوا بان التمرين الثاني فوالا ما هضرينش على شي حاجه الله اعلم ما مفهومش يعني بالضبط شنو باغي نديرو، لان في التمرين ديال 15 بوين مدخلين فيه لا كونتينيتي، لا ديريفابيليتي، ليتود ديال فونكسيون غرافيك ديال لي فونكسيون نيميريك، داخلينها هما منهم غادي يكون اللوغاريتم وغيكون لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك واش غيكون هادو بيناتهم شوا، ولا غيكون اما التمارين د لا فونكسيون لوغاريتميتيك ولا اكسبونونسيال. دونك لاحظ بان في لي فونكسيون لوغاريتميتيك كيطلبوك ريزوليسيون ديكواسيون دو سيستيم دي نيكواسيون ايتيد دو فونكسيون. دونك حتى ليتيد دو فونكسيون يعني ممكن يكون تمرين داخل مقسم على شكل تحل لي زيكواسيون وعاود واحد البارتي فيها تمرين دلو، او يكونوا مدموجين في تمرين واحد. يعني غالب الظن انت داخل معهم حتى لي فونكسيون بريميتيف. يعني كاين احتمال ان يكون بحال العام اللي فات، وكاين احتمال ان يكونوا جوج تمارين مباشره، واحد لي سويت وواحد على لي فونكسيون. لي فونكسيون قدر يكون فيهم اكسبونونسيال او يجي فيهم لوغاريتميك. دونك لي نيفو دابيليتي اي لوغ امبورطونس. يعني لاحظ بان لابليكاسيون ديال دي كونيسونس يعني خص يكون عند يعني انك تكون عندك لابليكاسيون ديريكت، يعني بحال اللي كنقولوا لي ديفينيسيون، لي بروبريتي تيوريم، لي زيكسبرسيون تكنيك، لي ريغل، يعني القواعد كلهم ولي ديفينيسيون ديال الدرس كاملين كيتحتاجوا 60%. Donc la mise en évidence et les applications de connaissances non explicites dans une question يعني كيف كيكون هنايا عندها 30%. يعني اغلب الظن يعني كاينين حتى هما لي تيوريم وداك الشيء، ولكن 60% كلها كتديها لي كونيسونس ديريكت، وعاد 30% كتبقى على لا ريفليكسيون و traiter des situations inhabituelles par synthèse connaissance et de résultat. دونك كيخص واحد الريفليكسيون في الاخر، واحد السؤال ديما كيكون في الاخر عنده علاقه بالذكاء ديال الطالب، يعني ما كيكونش ديجا مخدوم ولا شحال. دونك كيكون لا ريفليكسيون ديال الطالب هي اللي كتقدر تكمل. دونك باش يكون لا ستاريتي ديال لي دوغري دامبورطونس هي 100%. دونك 60% يعني بحال نقولوا 12 في المعدل اللي كان كيعرف لي ديفينيسيون، كيعرف سميتو القواعد ديالو، راه عنده 12 في المعدل. دونك اللي كان عنده شي مجهود من فوق كيكون 30، واللي عنده شي ريفليكسيون قويه على السؤال الاخري راه كياخذ ديك 10 ديال البوان. دونك هذا هو كيف ما كيبان ان الاطار المرجعي ديال ماده الرياضيات. دونك مجمل القول يعني حسب الرأي ديالي الشخصي، عندك جوج لي كا اللي ممكن يكون فيها ليكزامان، اما بحال العام اللي داز تمرين في السويت، تمرين في الالان، وجوج تمام او شوا، اما الاكسبونونسيال اما البريميتيف حتى حاجه ما محدده، واما غيكون تمرين على 5 النقاط وتمرين على لي فونكسيون و لي بريميتيف ديال 15 نقطه، وهذا غالبا ب70%. دونك نتمنى نكون شرحت هذا الاطار كيف ما هو محطوط، وإذا كانت شي تساؤلات إن شاء الله أو شي دروس ما مفهوماش نحن في الخدمة إن شاء الله. دونك شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.